بعض الأحيان كي ما يكونش بوها هنايا نجي لهاد الباب باش نهضر معاها سما غير بالدساو، خص ما يشوفنا حتى واحد. على خاطر كاين واحد المشكل، بوها ديواني، وانا كيما تعرف نخدم المازوت تراباندي، هو كاع ما يديهاش فيا، ما يقوليش سلام، ما يهضرش معايا، ما يشوفش كاع فيا. سما انا وباها غادي بالك غادي جامي نتفاهمو.